بسم الله الرحمن الرحيم. قناة تفسير الأحلام واحد تدعوكم إلى الاشتراك بها للشيخ أبو سليمان العفاري. تفسير حلم الليل. رؤية الليل بالنسبة للشاب الأعزب تعني فقدانه لوظيفته. بالنسبة للفتاة العزباء فقدان فرصتها في الزواج أو الخطوبة. بالنسبة للمتزوجة طلاقها وفقدانها لزوجها أو ربما موته. بالنسبة للحامل فقدانها لحملها. بالنسبة طبعا للمتزوج أيضا فقدانه لزوجته وموتها وطلاقها. هذه كلها تفسيرات والله أعلم بها. ولا تنسوا الاشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.